دي إبادة جماعية، إبادة جماعية. لسه احنا ما صلينا ولسه ما سترنا جثامين، يعني شوية كده نصلي إن شاء الله، ندفن إن شاء الله. السريحة دي الميزة بتاعت السريحة، ميزة السريحة، ميزة السريحة. هذا قبل هناك الناس هنا امشي طوالي. هذه الجوارب زي محاذير ما في. الحلة كلها مزارعين، ما كانت عندهم خوارق يجيبوها من هنا يعني. دي المجزرة يا جماعة، دير الشهداء، هؤلاء شهداءكم، هؤلاء الشهداء. ربنا يجعلهم من أصحاب اليمين ويجعلهم من أصحاب الجنة. ربنا يجعلهم من أصحاب اليمين ويجعلهم من أصحاب الجنة. هؤلاء الشهداء، هؤلاء الشهداء. تعال تعال. الشهداء يا رب، الشهداء في الحمد لله، الحمد لله والحمد لله. الشهداء، الشهداء، الشهداء ارفعوا لهم والإنسان ومجلس الأمن وكل الدول. دي مجزرة جماعية، دي مجزرة جماعية، مجزرة أي زول لاقوه صفوه تصفية بدون يعني ضرب عشوائي، بدون أي يعني ما في تحكم، ما في. الكبير ضربوه، الصغير ضربوه، المرأة ضربوه.